مش قلتلكم ان في اخبار حلوة كتير جاية الايام اللي جاية؟ صدر بتاريخ 25 اغسطس حكم قضائي جديد بيضرب سياسة تعليق تأشيرات ال75 دولة. احنا بقينا تقريبا كل يوم بنصحى على حكم جديد، والنهاردة بالذات صحينا على حكم صدر يوم 25 اغسطس 2026 في قضية ستوري ضد ترامب امام محكمة فيدرالية في واشنطن العاصمة. يا مساء الخير عليكم يا شباب، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. في بداية الفيديو ما تنساش تعمل لايك وشير وكومنت للفيديو واشتراك للقناة عشان توصل لك اكبر عدد من فرص الغلابة. ما تنساش تتابع صفحتنا على الفيسبوك فرص الغلابة، وبما انك متابعنا على صفحة الفيسبوك فلو عندك اي استفسار ياريت تبعت لنا في الرسائل، ولو انت اول مرة تشوفنا تابع معانا وان شاء الله ربنا يكرمك بسفرية وتطلع من بلدك. مش هطول عليكم اكتر من كده، يلا بينا ندخل في الشرح على طول. القاضي امير علي اصدر امرا قضائيا اوليا ضد تطبيق سياسة تعليق اصدار تأشيرات الهجرة لمواطني ال75 دولة، وده بالنسبة للمدعين في هذه القضية. لكن الاهم مش مجرد صدور امر جديد، الاهم هو السبب اللي اقتنع به القاضي، والخبر ده نازل على موقع ريدت من 10 ساعات تقريبا. القاضي قال ايه؟ القاضي رأى ان المدعين ليهم فرصة قوية لإثبات ان سياسة التعليق بتتعارض مع نظام الهجرة اللي وضعه الكونغرس، لأنها بتقوم على منع جماعي بحسب الجنسية بدلا من اتخاذ القرار بناء على تقييم فردي لكل متقدم. يعني ببساطة لو الشخص مؤهل قانونيا للحصول على التأشيرة لا يجوز تحويل جنسيته وحدها إلى سبب لمنعه من الحصول على التأشيرة. والقاضي ما اكتفاش بكده، بالعكس شاف كمان ان السياسة قد تكون تعسفية ومتقلبة، والأغرب الحكومة حاولت الدفاع عن نفسها بالقول ان الرفض بيظل قرارا فرديا لان القنصل هو اللي بيسجل الرفض رسميا. لكن القاضي كان شديد اللهجة واعتبر هذا الطرح غير منطقي، لان الحكومة لا تستطيع ان تأمر القناصل عمليا برفض جميع المتقدمين من دولة معينة ثم تقول بعد ذلك ان كل حالة تم تقييمها بصورة فردية. يعني نفس النقطة اللي ظهرت في احكام سابقة بدأت تتكرر تاني امام اكتر من قاضي. التقييم الفردي شيء والتجميد الجماعي شيء تاني، وده اللي حصل في ال75 دولة وال39 دولة. وهنا القاضي أمر بالنسبة للمدعين في قضية ستوري لا يجوز لوزارة الخارجية تطبيق سياسة ال75 دولة عليهم، وإذا كان أحد المدعين قد رفضت تأشيرته بسبب سياسة التعليق فيجب إعادة الفصل في طلبه خلال 30 يوم. والأهم كمان الأمر اللي بينص على إمكانية إصدار تأشيرة للمدعي الذي كان سيحصل عليها لولا سياسة التعليق، كما طلب القاضي من وزارة الخارجية تقديم تقرير للمحكمة عن تنفيذ الأمر بحلول 8 سبتمبر. لكن عايز المتابعين تنتبه لنقطة مهمة جدا، الحكم ده مش شامل كل الناس، الحكم ده ما بيلغيش سياسة تعليق ال75 دولة على كل الناس، الحكم ده بيحمي المدعين في قضية ستوري مباشرة، لكن أهميته كبيرة جدا لأنه جاء من محكمة أخرى وبشكل مستقل ووصل تقريبا إلى نفس النتيجة اللي توصلت لها محاكم في قضايا أخرى زي سانجستر وسايناي وأخيرا كلينيك ضد روبيو. وهنا تبدأ الصورة الكبيرة في الظهور. لم تعد أمام الحكومة قضية واحدة تقول إن سياسة ال75 دولة مشكلة قانونية، بل أصبح لدينا سلسلة متزايدة من الأحكام والأوامر القضائية اللي بتنتقد الطريقة التي تم بها تطبيق التعليق الجماعي. دلوقتي وبعد حكم كلينيك اللي ألغى سياسة ال75 دولة نفسها بيأتي حكم ستوري ليضيف جولة قضائية جديدة
جديدة، ويقول بشكل مستقل ان المنع الجماعي القائم على الجنسية يواجه مشكلة قانونية كبيرة. طيب الكلام ده بيعني ايه لفائزين لوتري 2026؟ هنا لازم نحذر ان حكم اسطوري ما بيمنحش كل الناس من فائزين لوتري 2026 تأشيرة، ولا يعني ان كل ملفات 221 جي هتتحول الى فيزا اشيود، ولا يعني كمان انتهاء اي فحص امني مستقل، ولكن كل حكم جديد من هذا النوع بيزيد الضغط القانوني على الحكومة، ويؤكد ان فكرة التعليق الجماعي لمجرد الجنسية بيواجه رفضا متكررا امام المحكمة، وبيجعل طريقة تنفيذ الحكومة لحكم إكلينيك تحت مجهر اكبر. كده قدامنا السؤال اللي بيقول هل سياسة ال75 دولة قانونية؟ لان عندنا بالفعل عدة قضايا وعدة قضاة قالوا بطرق مختلفة انها تواجه مشكلات قانونية خطيرة، والقاضية فراغاس ذهبت ابعد من ذلك والغت السياسة نفسها في قضية إكلينيك. السؤال الجديد اصبح ماذا ستفعل وزارة الخارجية الان؟ هل هتستأنف؟ هل هتطلب استي؟ هل هتلتزم بالاحكام وتبدأ باعادة معالجة الملفات؟ وهل هنبدأ أخيرا في رؤية تأشيرات فعلية تخرج للمتضررين؟ وفوق كل ده إن فائزين لوتري 2026 أمامهم وقت قصير جدا لحد 30 سبتمبر، يعني الوقت أصبح أهم من أي وقت مضى. دلوقتي إحنا بننتظر المعركة الأهم، ألا وهي تنفيذ الأحكام دي على أرض الواقع، لأن حكم وصدور الحكم شيء وخروج التأشيرة من شباك السفارة شيء آخر تماما. انتظروا أخبار تاني حلوة، وإن شاء الله في خبر حلو منتظرينه جميعا إن شاء الله يتم على خير يوم الجمعة القادم. لو تم على خير فكده سياسة ال75 دولة إن شاء الله هتتشال على الجميع، وكمان التعليق الأمني هيتشال على الجميع، لأن في قضية مدني هتم أول جلسة فيها يوم 27 أغسطس، ودي قضية كلاس اكشن، يعني مش خاصة بالمدعين بس. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو الخاص بينا. ما تنساش في نهاية الفيديو تعمل لايك وشير واشتراك للقناة وكومنت على الفيديو ده عشان توصل لأكبر عدد من الناس. فرص الغلابة. سلام.